البنات انا معكم في الناظور، مدينة الناظور. خرجت من الكار ضربني الريح. شوفي بيجامات عندهم هنا غير مسيبين في الارض، ما كيديروش بحال طنجة. شوف بيجامات كاينين ديال 80 درهم، كاينين ديال 50 درهم. والله الا عندهم رخاء على طنجة، عندهم رخاء على طنجة. اي والله. سميتو سبردينة غير 50 درهم، والله الا زوينين. غير هما كاينين اللي كيعملوهم 70 درهم، كاينين ديال 50 درهم، ولكن زوينين عجبوني انا والله. سميتو بانطوفات بحال طنجة. كاينين ديال 100 درهم، كاينين ديال 100 درهم، كاينين بحال طنجة. حتى طنجة فيه هذا. شوف هما سبردينات هادو 50 درهم كاينين ها هما. ايوا الخير عندهم، تبارك الله. يلا كلشي رخا، كلشي رخيص. ودابا نمشيو نتغداو شوية. شوفي الدنيا طيب انت، يلا نمشيو ناكل شوية. ندخل معكم ال restaurant. انا طلبت، انا كنقول لهم انا كيشنو تاكل، اللي كاين. طلبنا الشلاضه والتاكوس، في الاخر درنا بيتزا. انا ما كنبغيش انا بيتزا، ماشي بيتزا، عملوا لي بيتزا خايبة ما عجبتنيش، فيه التون، بيتزا بالتون والشاورما. تاكوس oui، انا كنقول الشاورما غير تاكوس. ما عجبتنيش في الحقيقة، خاوية ماشي شي شاورما زوينة ولا لا والو، تاكوس ولا والو. الحق ديالي غير مع الشاورما. عجبني في الحقيقة الشاورما، ولكن في طنجة أنا كيوريو شاشة. هذا القرع ديال الحر. ايوا كلينا، غنمشيو بحالنا للدار. عملت شوية ديال الحر على ما عجبتنيش هاد البيتزا ديال التون. هادشي اللي كاين البنات ديالي، الله يحفظكم تمنيتو يعطيكم في الحقيقة طنجة زوينة، فيه الماكلة، أي حاجة كتقلبي عليها كتجبريها في طنجة، ماشي بحال والو. ها ايوا هو عادي، لا بالعكس. اي والله. بيتزا شتي فيها سميتو تون، ولكن واخا هكا ما زوينة ما خايبة. قبلوا عليا البنات ديالي، الله يحفظكم، الله يعطيكم ما تمنيتو. ايه رايك؟ شو تجمع تصمد ظني مش ميوان. واش غيكسر في الدوري. قال غنمشي زوين نسود دي مالطا عادي غاش كاع جا مالطا تقد سود دي مالطا. مي سيدي ولا شنو تاكوس شو 8 بيتزا. ها بيتزا بيتزا عندها طبق تاكوس. تصبرني خرودنا. مرمي تصبرن. شنو خاص نشتغل شوية قلت صافي شي مالو كتوقع على أنا ما حميش. باش تصبر من بلاصة يبراهي صافي. يا تخدم شرق فوق ما يخدم هو.